مع احلى اخوات واحلى اصحاب. انا عارفه انا اتاخرت عليكم في فيديوهاتي، بس والله كنت مشغوله ومعلش. ان شاء الله نعوض الفيديوهات اللي اتاخرنا عليها والحكايات والفضفضه. معاكم رانيا فضفضه قلبي مع رنوش. هنبدا فضفضه جديده وحكايه جديده، ويا ريت ما تنسوش تقولوا لي بتتابعوني من انهي بلد، ومستنيه كومنتاتكم الجميله وارائكم. النهارده قصتنا في رسائل بنكتبها بقلوبنا ونفضل مستنيين الرد، بس الرد عمره ما بيجي. الرسائل دي ساعات بتكون مليانة حب وساعات مليانة وجع، ودي قصتي النهاردة وحابة أوصلها لكم. أنا كنت بحب شخص من قلبي، حب بريء وبسيط. كان هو بالنسبة لي الدنيا كلها، وكتير كنت بحلم أعيش معاه حياة هادية، بس للأسف عمره ما حسيت بيه زي ما هو حس بيا. كنت بكتب له كل يوم رسالة، بس عمري ما بعتها. كنت بخاف يضحك، بخاف يقلل من إحساسي، كنت بخاف ألاقي رده أبرد من التلج. في يوم اتجمعت كل شجاعتي وبعت له رسالة طويلة كتبت فيها: أنا حبيتك بصدق، يمكن أكتر من اللازم، بس مش عايزة غير تبقى صريح معايا. انتظرت دقيقة ورا دقيقة، ساعة ورا ساعة. فتح رسالة وقراها واختفى. لا رد لا بكلمة، حتى مش قادر يواجه. عارفين الإحساس لما حد يكسر قلبك؟ مش بكلمة، لا، يكسره بصمت، بالصمت اللي بيقول مليان حاجة بس كلها وجع. في اليوم ده قررت إنها تقفل الصفحة. الرسالة وصلت لكن الجواب ما وصلش. اتعلمت إن الحب مش كلام بس، الحب فعل. أحيانا ربنا بيبعدنا عن ناس كنا فاكرينهم حياتنا عشان يجهز لنا حد يستاهلنا بجد. يمكن رسالة ما وصلتش زي ما كنت أتمنى، بس وصلت لقلب الحقيقة اللي عمري ما كنت عايزة أصدقها. مش كل اللي نحبهم يستاهلوا يكونوا لينا. فعلا بصي، هي المشكلة فعلا مش كل واحد تحبيه تحس لو هو قريب منك أو هيبقى ليكي. ربنا ممكن يكون شايل لك الخير، شايل لك الحاجة الأحسن، شايل لك، وربنا على طول مش بيخذلك. أكيد هو عمل كده، شايف حاجة ليكي أحسن من دي بكتير. عشان كده بقولك ارجعي لربنا واذكريه، يمكن ربنا فعلا مخلي لك شايلك حاجه حلوه قوي. ودي نهايه الحلقه بتاعتنا، ويا رب يكون عجبتكم ويكون فضفضه جديده تكون عجباكم ان شاء الله بعد بعد كبير. ان شاء الله تكون حلقتي النهارده عجباكم، واستنى ردكم على الحلقه اللي انا بعتها النهارده وكومنتاتكم، ومع السلامه.